تعالوا اشوفكم جمال قطعة البيت. شوفوا لي الجمال مالته، شوفوا لي التطريزة والشغل. بشت اماراتي، الشغل مالته كله تطريز يدوي. شوفوا لي اناقته. قماشة يكون شيفون وتصميمه يكون اماراتي، قياساته تكون من وزن 50 الى وزن 110. خلينا نشوف الموديلات. عندنا هذا الموديل اللي يجي باللون ال silver، شوفوا لي الشغل مالته، باعوا لي الردان، شغله كله يدوي. باعوا لي نزاكة القطعة وجماليتها، شوفوا لي الشغل. وايضا عندنا الموديل اللي يجي باللون الذهبي، شوفوا لي جمال القطعة، قطعة كلش أنيقة وفخمة. وهسه عندنا هذا الموديل، باعوا لي جمالية القطعة، شوفوا لي شلون شغل حلو، تطريزته تكون باللون ال silver والذهبي. باعوا لي نزاكة القطعة، قطعة كلش ناسكة. وهذا الموديل اللي يجي باللون ال silver فقط، شوفوا لي جمالية الردان، شوفوا لي شغل الظهر، قماشة يكون شيفون.